السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours في صفحة أثاث ثقة. كما وعدناكم، أثاث ثقة toujours جديد، وعلى بالنا بلي غيبنا لكم بزاف. خاوتنا، كما يقول لك يعني اليوم جينا طورنا la chambre هذه la Rendo، يعني طورنا يعني حاجة شابة. تفضلوا معنا proposer لكم يعني coiffeuse تاعها خاوتنا، parce que في les commentaires بزاف الناس حبتها يعني في الباش، كيما نقولوا حنايا حاجة شابه ما شاء الله. و produit هذا خاوتنا حنا اللي دخلناه للسوق، يعني خممنا على امهات حنا. la coiffeuse تاعها خفيفه، ما تجيهاش دقيقه، ما تجيهاش ثقيله. en plus يعني كيما يقول لك finition تاعها ما شاء الله وشابه وتمد نظره في ال coiffeuse. خاوتنا، كيما راكم تشوفوا فيها يعني حاجة شابه ما شاء الله. وزيدوا تفضلوا معنا proposer لكم les tables de nuit تاعها. table de nuit تاعها خاوتنا كيف كيف كيما coiffeuse، يعني bien finie ما شاء الله. وال chambre هذه خاوتنا يعني كيما يقول لك زدنا لكم فيها بزاف صوالح و transport. خاوتنا اللي يسكنوا بعاد ولا اتصلوا بينا ال maximum، كيما يقول لك كثرونا ب les j'aime و les commentaires. وخاوتنا كاينه نقطة لحقاكم، درنا لكم transport و montage gratuit، ومرحبا بكم في اي وقت. وكيما يقول لك chambre بزاف شابه وربي يحفظكم. والسومه تاعها 16 مليون 800، 16 مليون و800. خوتنا، شوية les j'aime و les commentaires و partagez maximum، وان شاء الله ربي يرفع عنا الوباء هذا. السلام عليكم، يعطيكم الصحه. عروض اثاث ثقة مستمرة، وزاد جبت لكم هذا ال pack promotion اللي فيه sommier coffré، ال matelas des 30، ال porte-manteau، ال pouf، زوج مخايد ومسند، هذو كامل ب 3 مليون برك. اثاث ثقة تشكركم جميعا على المتابعة، على الوفاء تاعكم، على الاتصالات تاعكم. رانا toujours في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.